كاملين. كنشكروا السيد نائب رئيس غرفه الصناعه التقليديه على الدعم ديال المساعده ديال جمعيه السي عبدوني، وكذلك كنشكروا جميع المكونين والمؤثرين لهذا اللقاء اللي حضروا معنا، السيد النصيري، السيد السوحي، وهنيئا له عاد سمعت ان رئاسه فيدراليه ديال مجلس الصحف جهه فاس مكناس تجديد الثقافي. كذلك الشكر موصول للسي مسحات على التأطير ديالو والجد ديالو والصبر ديالو معنا، شكرا لكم كاملين. كنبغي جمعيه العلم والنور والتنميه الثقافيه فهي دائما الباب ديالها مفتوح، تسمع التوصيات، تسمع زعما اقتراحات ومقترحات ديال انشطه ديال نقدروا نديروهم ونضموهم ونجيو عندكم. هذا المشروع اللي غادي يستمر في مده سنه ان شاء الله في الجهه كامله، في جهه فاس مكناس جميع الاقاليم. حنا جينا لفاس مكناس بعد اللقاء الاول اللي كان عندنا في ديال فاس ديال الافتتاح ديال المشروع، واختارينا مكناس بحكم القرب المدينه وانها تدور بزاف الاقاليم كالحاجب ومجموعه ديال الاقاليم، ونقدروا ننظموا معاهم بزاف الدورات التكوينيه من بعد ان شاء الله. وشكر كذلك للسيد انوار رئيس الاتحاد الوطني للشباب المغربيه على التنسيق ديالو والمساعده ديالو في نجاح هذا النشاط. ونبداو نعطيكم واحد خلاصه على شنو تقال في هذه المائده المستديره. نبداو بالتكريس المناصفه كما قال السي مجيد النصيري في فصل 19 من الدستور المغربي. الدستور المغربي نص على مناصفه وهو ما يشكل مرجعيه قانونيه مهمه لتوسيع مشاركه النساء في المؤسسات المنتخبه بما فيها الجماعات الترابيه. ثانيا اعتماد اليه التمييز الايجابي الكوطه، حتى هو من الايجابيات ديال هذا القانون التنظيمي. بمعنى ديال تخصيص مقاعد للنساء في المجالس الجماعيه الجهويه ومجالس العمالات والاقاليم، اللائحه الاضافيه للنساء في الانتخابات الجماعيه، اعزاز الحضور المراه خصوصا في المجالس القرويه. ثالثا تحسن تدريجي في نسبه التمثيليه النسائيه بفضل القوانين الانتخابيه. ارتفعت نسبه النساء في الجماعات المحليه من حوالي 0.5% سنه 1997 الى اكثر من 21% في اخر الانتخابات الجماعيه بدايه سنه 2021. يعني راه فرق شاسع وواسع ديال ان هذا النظام القوطه التعديلات اللي داروا في القوانين التنظيميه عطى واحد الوقت ديالو. ان شاء الله تنتمنوا مستقبلا اللي تشارت ان ندوزوا النظام ديال واحد مراه. حنا تنطالبوا بهذا الشيء هذا ونتمناو كمراه تنطالبوا زعما ان تكون واحد مراه وواحد رجل ان شاء الله. ثانيا النقائص، هضرنا على النقائص او الملاحظات السلبيه في هذه القوانين التنظيميه. اولا محدوديه الوصول الى مناصب القرار المحلي، فرغم تحسن الحضور العددي فان النساء نادرا ما يصل الى مناصب الرئاسه. هادشي اللي كان اللي قالت الاستاذه المستشاره فاطمه كلهو رشاد ليها قبيلات، قالت بان واخا تنطلعوا وتنجحوا فما تنكونوش على راس رئاسه اللجنه او عموديه او صعيب ان توصل لها. وشارك لها الاستاذه في اخر توصيه اللي قالت اللي هضرات في الاخير، قالت لنا بان زعما علاش لا ما نكونوش امناء عامين، علاش هادشي ما يتعطاش فرصه في التنسيقيات الاقليميه والتنسيقيات ديال الاحزاب السياسيه. المراه ما تيتيقوش فيها بزاف، المهم الحضور ديالهم والمشاركه. وهادشي اللي تتلقاها على النساء هما جادات تيبغيو يحضروا، تيبغيو يستافدوا، تيبغيو يتكونوا وباغيين يشاركوا في المجتمع ديالهم. دونك عندنا ثالثا قصور في ثانيا النظره السوريه للكوطه. تعتبر الكوطه اداه انتقاليه لكنها اصبحت غير سقف ودارت باش اننا نحدثوا بها الفرق، ولكن اصبحت واحد السقف اللي بحال اللي رجعتي لعب وليس ارضيه، بحيث يتم الاكتفاء بها دون السعي لتمكين النساء سياسيا. النقطه اللي شارتها كذلك الاستاذ، تمكين النساء السياسيين هو ضروره قصوى فاش نزيدوا قدام في المشاركه السياسيه للمراه. ونتمنى ان شاء الله في المرافعات ديالنا ان شاء الله غادي تكون النقطه هذه في اشاره. ثالثا وكاين واحد النقطه شارتها كذلك، بعض الاحزاب كتستغل الكوطه دون تكوين او تاطير فعلي النساء المنتخبات. راه كيجيبوها وكيزيدوا يحطوها حتى هي هما اللي كيتيروها. يعني هذا الرجال العقليه الذكوريه، انا كنهضروا على نقطه العقليه الذكوريه. كتبقى دائما خاصني نسمع الراجل شنو قال لي صافي دير هذه انا ما عرفتش نديرها، فهمتي. دائما هي غير صوره وحده. ثالثا قصور في القوانين التنظيميه. القوانين التنظيميه جماعه الترابيه لا تنص، هادو اللي درنا عليهم 111 14 و112 14 و113 14 لا تنص على ضمان التمثيل النسائي في مكاتب المجالس.
يعني واخا جا تيقول لنا نطلعوا الزاميه ما كايناش. هادشي ان شاء الله نحاولوا نديروه في الترافع ديالنا ان شاء الله، نقلبوا على حلول مجموعيين مشتركين حتى مع الاطر في دورات تكوينيه اخرين ان شاء الله. لا توجد مقتضيات قانونيه تحفز الاحزاب على ترشيح النساء في الدوائر الفرديه او العاديه. رابعا تحديات ثقافيه واجتماعيه، النظره النمطيه لادوار المراه في الفضاء العمومي. هذه نقطه صراحه كنت نشوفها وكنت نتعايشها، لان المراه ما خاصهاش تدخل العالم السياسي، ولا دخلت العالم السياسي راه زعما مشات دارت شي حاجه اللي ما صالحاش، والنظره اللي كيشوفوها ان داك المجال حكر على الرجال. وبالعكس ان المراه هي اللي كتبني المجتمع، هي اللي خاصها تكون باش تعطينا شنو نقدروا نديرو. ثانيا غياب الدعم المؤسسات الدور في قلنا تحديات ثقافيه واجتماعيه. خامسا ضعف التكوين والمواكبه، ديما التكوين هو اساس نجاح اي برنامج او اي قانون او بزاف د الحوايج هو النجاح ديالهم. ثالثا واخيرا التوصيات المقترحه، اولا تعديل القوانين التنظيميه لضمان تمثيليه النساء في مكاتب مجالس ورئاسه اللجان. ثانيا الرفع التدريجي من نسبه الكوطه النسائيه خاصه في الجماعات القرويه. ثالثا ربط الدعم العمومي للاحزاب بنسبه ترشيح النساء في اللوائح العاديه. رابعا وضع برامج تكوين ومصاحبه للنساء المنتخبات قبل واثناء مده انتدابهن. خامسا دعم الجمعيات النسائيه وتمكينها من لعب دور في التكوين والترافع حول التمثيليه النسائيه. سادسا العمل على تغيير العقليات من خلال حملات توعيه مجتمعيه مستمره حول دور المراه في التنميه المحليه. ديجا النقطه التوصيه اللي قالتها الاستاذ في الاخير ديجا هضرنا عليها، هي التكوين مهم. دونك نسميو واحد التمكين حقيقي للمراه من طرف الاحزاب السياسيه من خلال اعداد برامج التكوين والمواكبه ديالهم داخل الاحزاب. شكرا لكم جميعا، ونشوفوا توصيه السيده المستشاره.